السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة وصفحة أثاث ثقة. كما راكم تشوفوا أثاث ثقة دائما نجيب لكم جديد. اليوم جبنا لكم une chambre بزاف شابة واللي مخدومة كامل ب le bois rouge، حاجة ما شاء الله، حاجة bien finie، حاجة متحوفة خاوتنا. voilà كما راكم تشوفوا هاد la chambre اللي سميناها ماربيلا، فيها la garde-robe تاعها trois portes coulissantes. كما راكم تلاحظوا الشكل الخارجي تاعها خرج متميز، خرج شباب بزاف خاوتنا. فيها على الجهة اليسرى والجهة اليمنى كما راكم تلاحظوا مرايات بال fumé كما راكم تشوفوا، وفي الوسط فيها مراية في ال simple خاوتنا، حاجة شابه بزاف خاوتنا. voilà نروحوا نشوفوا la finition خاوتنا كما راكم تشوفوا. voilà les montants تاعها كامل مخدومين ب le bois rouge خاوتنا، حاجة ما شاء الله. le bas كيف كيف حاجة bien finie خاوتنا كما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. درنا لكم découpe 45 في كامل الاطراف خاوتنا. voilà في le haut تاعها درنا لكم spot كما راكم تشوفوا، حاجة بزاف شابه خاوتنا. même في البيبان تاعها درنا لكم LED encastré كما راكم تشوفوا، تعطي نظره ليليه ساحرة خاوتنا. نروحوا نشوفوا التقسيم الداخلي تاع هاد la chambre، نروحوا نشوفوا التقسيم الداخلي تاع هاد la chambre. كما راكم تشوفوا chambre ما شاء الله مصبوغه من الداخل ومن برا، حاجة bien finie خاوتنا. تحتوي على quatre étagères، quatre étagères كي نقولوا quatre étagères يعني خمسة تفات، يعني ترفد حاجة ما شاء الله خاوتنا. voilà ترفد حاجة ما شاء الله خاوتنا. les séparations تاعهم كامل بال multipli، même ال bas تاعها بال multipli خاوتنا، حاجة ما شاء الله. نروحوا نزيدو نشوفوا الجهة اليسرى خاوتنا. الجهة اليسرى كذا مثلين، الجهة اليسرى des portes coulissantes. voilà نشوفوا الجهة اليسرى تاعها خاوتنا. الجهة اليسرى كذا مثله، تحتوي على quatre étagères، quatre étagères يعني خمسة دفات، يعني خمسة دفات تلفت حاجة ما شاء الله كما راكم تشوفوا خاوتنا. la finition من الداخل ومن برا عند اثاث الثقة راح تصيبوا صحة و finition. نروحوا نشوفوا ال milieu تاع la chambre خاوتنا، نشوفوا ال milieu تاع la chambre. voilà كما راكم تشوفوا درنا لكم هنا étagère ودرنا لكم وين تقدروا تعلقوا la tringle خاوتنا، يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا. هذه هي la garde-robe تاع هاد la chambre، la garde-robe اللي خرجت تحفة خاوتنا. نزيد نعطيكم لمحه عليها، لمحه من برا خاوتنا باش تشوفوا الجمال تاعها. يعني شخصيا عجبتني بزاف هاد la chambre، وان شاء الله تنال اعجابكم كيما حنا نالت اعجابنا. voilà خاوتنا الشكل الخارجي تاعها بزاف شباب خاوتنا. من la garde-robe نروحو نشوفو le lit تاعها، le lit تاعها اللي خرج بزاف شباب. درنا لكم le grand dossier تاعها كامل ب semi-skaï كيما راكم تشوفوا، يعني حاجة ما شاء الله semi-skaï بزاف شباب خاوتنا. ودرنا لكم des boutons بزاف شابين، l'encadrement كامل ب le bois rouge كيما راكم تشوفوا، وفي الاطراف راح تصيبوا هنا des coupes 45 كيما راكم تشوفوا. وكذلك دعمنا le grand dossier ب les LED encastrés خاوتنا باش تعطي نظرة ليلية ساحرة خاوتنا، نظرة ليلية بزاف شابة تاع هاد la chambre. voilà خاوتنا يعني حاجة ما شاء الله. le lit فيه 1 متر 90 sur 1 متر 60 خاوتنا، يعني حاجة بزاف شابة. voilà خاوتنا le lit تاعها. نزيدو نروحو les tables de nuit خاوتنا. les tables de nuit درنا لكم des tables de nuit avec des motifs كما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله، حاجة بزاف شابه خاوتنا. من الفوق درنا لكم قاعدة زجاجيه بال fumé خاوتنا، يعني بزاف شابه. deux tiroirs avec glissière، يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا. شوفوا حاجة بزاف شابه، حاجة bien finie. voilà خاوتنا بزاف شابين خاوتنا. شوفوا ال poignées تاعها شحال شابين، يعني finition في ابسط التفاصيل خاوتنا. voilà خاوتنا les tables de nuit تاعها اللي خرجوا تحفة ما شاء الله. ونختموا هاد la vidéo ب la coiffeuse خاوتنا. la coiffeuse تاعنا اللي خرجت بزاف شابه، خرجت تحفة ما شاء الله كما راكم تشوفوا. درنا لكم فيها huit tiroirs، نعم ايه درنا لكم فيها huit tiroirs، يعني ربعه على الجهة اليمنى وربعه على الجهة اليسرى، حاجة اللي ترفد ما شاء الله. الحاجة اللي زادت طبعا هاد la coiffeuse وخلاتها متميزة هي اننا درنا لكم فيها un pouf encastré، يعني ما يبانش. في ال milieu كما راكم تشوفوا خاوتنا هنايا، يعني حاجة ما شاء الله. وثاني درنا لكم deux porte-maquillage اللي زادوا عطاو لمسه في هاد la coiffeuse خاوتنا. كذلك درنا لكم زوج مرايات على الاطراف بال fumé وواحدة simple في الوسط مرفوقه ب spot خاوتنا، يعني بزاف شابه. ايضا مش درنا لكم قاعدات زجاجيه بال fumé، حاجة ما شاء الله خاوتنا. دوكا ندير لكم نظره تشوفوا كيفاش la coiffeuse تاعنا دايرة. voilà خاوتنا، كيما راكم تشوفوا هاي ليك la coiffeuse تاعنا، يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا. huit tiroirs كيما راكم تشوفوا، deux porte-maquillage كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله، plus le pouf encastré خاوتنا، يعني حاجة ما شاء الله. خاوتنا وصلنا لنهاية هذا la vidéo، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم هاد la chambre اللي سميناها ماربيلا. خاوتنا نذكركم بالسعر تاع هاد la chambre اللي دار 14 مليون و800 مع خدمة النقل والتركيب 58 ولاية. نزيد نذكركم ب le pack اللي راهي دايراتو اثاث ثقة خصيصا للزبائن تاعها، واللي فيه ست حوايج اللي هما matelas détente، sommier coffré، pouf و porte-manteau وزوج مخايد ومسند. هادو كامل انا داير لهم 3 ملايين و500. خاوتنا زيدوا بارطاجيو معنا هاد la vidéo ال maximum وخليو لنا les commentaires تاعكم، رايكم يهمنا خاوتنا. في الاخير نقول لكم ابونيو وبارطاجيو. سلام.